السلام، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه. المهم excuse هاد الوجه هاد الصباح، هاد الوجه وهاد ال face هاد الصباح باش تعرفوني باقا vraiment دايخه. يلا فقت من النعاس، هادي 8:30 بالسيف باش فقت. اول مرة كنفيق بكري، سيالو اول مرة كنفيق بكري من مور ما سالينا القراية. لحقاش هذا النهار غادي نمشي انا و ma cousine حفصة وصاحبتي وصال لبرج فاس واللي هو المول اللي كاين في فاس، نشوفوا الحوايج وداكشي اللي كاين تما. donc قلت غادي ندير vlog من الصباح حتى نرجع بالليل، داكشي باش كنفلوغي دابا. الهضرة باقي ما قادراش نهضر. المهم ها نتوما معايا. اول حاجة غادي نديرها هي غادي نلبس حوايجي و après غادي ندير شوية ديال الميك اب. ايوا شوفوا سيالو فين جلس ليا، كاع ما خلانيش نمشي دابا. سيالو راني معطلة. وهذا هو ال outfit. donc لبست شي حاجة اللي هي كاجوال باش تسهل عليا التقياس. donc لبست هذا التيشيرت من عند Pull and Bear، زوينين فيه هاد الجنيبات ديالو، جايين فيها التقطيعات. جينز من عند جينيفر وسبرديله بيضاء عادية من عند جيمو. donc مهم كاجوال باش نقدر زعما نتمشى في راحتي، نقيس في راحتي وكلشي. ال highlight اللي غندير حتى هو من عند كيكو، كيعطي واحد l'éclat واحد ال glow زوين. ودابا ساليت وجهي كما كتشوفوا، درت vraiment un look make-up ديال زعما everyday، شي حاجة اللي خفيفة بالزربه ما تقيلاش على الوجه. ودابا غادي ندير شعري وصافي غنوجد sac ي باش نمشي. شعري حتى هو ساليتو. donc هذا النهار درتو simple، ديما كنديرو curly normalement مع ال dégradé كتجي ال curly حسن، ولكن قلت نبدل هذا النهار so درتو هكايا simple. ما عرفتش كيفاش نحس به، واش عاجبني or not، ولكن المهم ça va جاي زوين. وشتو داك ال highlight اللي قلت لكم vraiment كيعطي داك l'éclat وداك ال glow هكا just ديال everyday. في les boucles هذا النهار درت هادو، خديتهم من بارفوا، وهاد les bagues اللي من عند AliExpress. واخا شوفوا الضفاري راني ما صبغتهمش حالتهم، ولكن معليش بس هاد النضاضر ديال الشمس كيوليو خدامين بحال bandeau. وصافي دابا انا واجدة باش نمشي. هاد الجو ما عرفت منين نشدو، مرة الصهد مرة البرد، وانا لابسه غير نص كم. دابا كنعاين في الاخت حفصة، تعطلات عليا، كنعاينها باش ناخذ الطاكسي باش نمشيو la gare. عندنا مع 11:30 ودابا 10:30. normalement انا اللي كنت غنتعطل، ولكن هي اللي بقات معطلة حيت انا ما موالفاش كنفيق بكري، هي موالفه كتفيق بكري، تعطلات. واخيرا صافي دابا غاديين. ها وصل. ودابا حنا في la gare كنعاينو ال train. شحال بقى ليها وصل؟ صدمة تقيت صدمات 27 دقيقة. donc ما بقى والو، مع 33 غادي يجي. ودابا حنايا في ال train. ودابا حنا غاديين للمول. الشمس هي خرجات، كاين الموس ديال الصهد. ودابا حنايا في المول، جينا نيشان ناكلو. شحال الساعة؟ وحده هادي. جانا الجوع ما فطرناش ما تغديناش بحال ديما. دابا غادي نتغداو عاد غادي نمشيو عليا shopping. وفي الغدا خديت انايا تاكوس من عند تاكوس دي ليون حتى وصل. ديالاش انت ديالك؟ وهذا steak house. حفصة شنو خدات؟ هادي كاع ما زويناش، كاع ما بنيناش، من كلينا ودابا جاني النعاس. اول بلاصة جينا ليها جينيفر، كاينين les soldes الصراحة. جينيفر خديت خمسة ديال الحاجات، غنقيسهم ونوريكم كل وحده كي جات. الاولاني هو هذا كيجي، كاينه هذه عاوتاني هي عجباتني ولكن ماشي تاع كتبان لكمش هنا، mais la couleur ديالها هي اللي زوينة، واحد ال rose بارد، mais المهم انا ما عجبتنيش بزاف الصراحة. ودابا حنا في كيابي. درهم حتى هادو so cute بيجامات. ها هو هذا اللي قيس، كيجي كاجوال. رجعت عاوتاني لجينيفر. I love it. البرد. هذا عجبني. وخرجنا دابا من المول، كنعاينو طاكسي باش نرجعو la gare. صافي غنمشيو للدار، عيينا بزاف. دابا حنا في المحطة، غادي ناخدو ال train ونرجعو. ها هو جا عاوتاني تبند ليا هنايا، باقي تا ما دخلت لبيتي. سيالو شوف شوف هنا، شوف شوف بش بش بش. ودابا واخيرا انا رجعت للدار، vraiment عيانه بحال تقولي ما عرفت فين مشيت، ما عرفت شنو كنت كندير، رجلي كيبزبزو بحال كنت كنتمشى ب les talons. المهم حيت مشينا بزاف وداكشي، donc المحلات اللي مشينا ليهم كانوا بحال جينيفر كيابي وداكشي كامل. في هاد المشية هادي المول خرجت بجوج ديال الحاجات من عند كيابي وجينيفر. صافي زعما خديت غير جوج ديال الحاجات، ولكن الصراحة هادو ما يتلبسوش دابا ماشي وقتهم، باقي خاصني ناخذ شي حاجات. الا بغيتو تعرفوني شنو خديت وكيفاش جاوني نقيسهم وداكشي، راه ديما فوق ما كنجمع شي حوايج هكا خديتهم، فوق ما كنجمع des articles خديتهم كندير des hauls وكنقيسهم باش كتشوفوا exactement شنو كاين. وحتى دابا راه في الفيديو كنظن انني وريتكم زعما شوية ديال les articles اللي كاينين وداكشي، mais الصراحة انا ما عجبنيش بزاف ديال الحاجات، surtout داكشي ديال الصيف حسيت باقي ما حطوش هكا حوايج زوينين جدادين، شي حاجات جداد. كاين داكشي اللي vraiment ديما كنشوفوه، كما شفتوا راه قيست شحال من حاجة mais ما خديتهاش. المهم غادي ندير des hauls منين نزيد ناخذ شي حاجات نبين فيهم داكشي اللي déjà كنت واخده، هادشي اللي خديت دابا زائد داكشي اللي باقي ناخذ ان شاء الله. وصافي دابا يلاه دخلت للدار، اول حاجة غادي نديرها هي غادي نبدل حوايجي وغادي نمسح وجهي ونقيه وغادي نجلس نرتاح. هنايا جيت للحمام، بغيت نوريكم كيفاش كنقي وجهي كل نهار فاش كنرجع للدار. donc اول حاجة كنديرها هي كنغسل بهذا ديال غارنييه. وباش نتاكدوا ان كلشي مشى l'eau micellaire. واخر حاجة ال crème hydratante اللي هي نيت ال crème hydratante اللي خدمتها الصباح، donc هذه ديال الصباح وديال الليل، donc تنخدمها كل نهار صباح والليل. وهكا. غيكون سالا ال vlog ديال اليوم. كنتمنى يكون عجبكم. الا عجبكم ما تنساوش تخليو des likes، تابوناو واشتركوا في القناة باش يبقى يوصلكم الجديد وباش يوصلكم le haul اللي قريبا غادي نديرو ديال كاع الحوايج اللي خديت مؤخرا وغنقيسهم باش تشوفوا كيفاش كيجيو. وصافي كنتمنى يكون عجبكم. من هنايا الفيديو الجاي ما تنساوش تخليو ليا التعليقات و les commentaires ديالكم باش نشوف شنو نتوما كتبغيو تشوفوا وشنو نقدر ندير لكم في la chaîne. حتى des messages ديالكم الا كانوا في انستغرام راه كلهم كنقراهم. شكرا على المتابعة ديالكم وبسلامه.